انت بتعمل ايه يا عدل؟ هو احنا بننزل الهواء على الاسفلت، العجله دي نزلت مني هواء بزياده فلازم ازودها شويه. هو انت كنت بتنزلها على الاسفلت ليه؟ انت لازم قبل ما تخش الصحراء تفضي الهواء من العجل، عشان انت بتحتاج العجل يبقى مساحته اكبر شويه على الرمله، بحيث ان هو تبقى العربيه ماشيه على الرمله. يعني العجله ما تغرسش بسهوله، فانت لما مثبتها يعني. مش تثبتها بس بتخلي مساحتها اكبر. ده ما بيضرش العجل ولا هو العجل ده مخصص للاوف رود؟ مش كل العجل مخصص، في حاجات تستحمل هواء واطي وفي حاجات ما تستحملش هواء واطي. العجل ده هنقول في النص، بتتفضى كام قبل ما تدخل الصحراء؟ من 12 لحد 8، حسب عربيتك وحسب وزنها وحسب نوع الكاوتش، حسب انت هتروح فين. هو الكمبرسور انت مثبته قدام هنا عامل له مخرج؟ هنا عامل له مخرج عشان في جو زي ده كده وفي هواء جامد ورمله، ما اقعدش افتح الكبوت والكبوت يطير من الهواء. طب فانا عامل الوصله من هنا من بره، اه بحيث ان انا تبقى سهله، والكمبريسور مستخبي والزرار بتاعه من جوه العربيه. وريني الجهاز اللي انت بتقيس بيه ضغط العجل كده. قياس كاوتش بسيط جدا. انا بستعمل طريقه صعبه شويه، هي محتاجه حد مركز شويه، مفتاح الابر. بس انا عايز اجرب بقى. جرب يا باشا. اقيس انا ضغط العجل. كده فيها 9. كده 9 9.7 يعني ماشي، هنقول 10. هعرفك انا والعدل كل اللي انت محتاج تعرفه لو حابب تطلع الصحراء وايدي مرفوعه برضو. سلام.